منوعات وقعت الراديو. أحداث هذه القضية حصريات درامية في مصر عام 1962. يا اسطى بلاش تشغل نفسك بالشكل ده، زمانه جاي. ده بقاله اكتر من ساعتين يا خليل. الغايب حجته معاه يا اسطى اورني. الولد ده ما بقاش ينفعني ابدا، ده واد لكعي. زمانه جاي، الصبر طيب. لما اشوفه لازم اقطعه حتت. بلاش حكايه الضرب دي يا اسطى اورني، انت ايدك طرشه وما بتاخدش بالك من نفسك، تضربه يموت في ايديك وتودي نفسك في مسؤوليه ومشاكل. يا ناري، بس اما اشوفك يا حسونه. المره اللي فاتت ضربته ومناخيره نزلت دم. يا ريت بيحوق فيه، انما الواد ده جتته منحاسه. اتفضل يا اسطى. تعالى يا اخويا، وحضرتك شرفت. ايه اللي اخرك يا حسونه؟ هعمل ايه يا اسطى؟ الراجل اللي كنت بشتري منه كان عليه زحمه يا اسطى اورني. زحمه ولا بتلعب زي عوايدك؟ يا اسطى انت ايه يا قلق؟ انت مش ناوي تبطل اللعب ده ولا ايه؟ بقول لك يا اسطى، الراجل اللي كنت بشتري من عنده كان عليه زحمه، حتى اساله. وريني الحاجه اللي جبتها. بطل غلبه، ركبتني العصب يا ساتر. هي يا اسطى، وريني. ها، وباقي 10 صاغ اهي. ايه ده يا ده؟ ايه فين بقيه الحاجات اللي طلبتها منك يا حسونه؟ دول اللي طلبتهم مني يا اسطى اورني. دول البكر ودول الزراير. فين بقيه الحاجه؟ الفلوس ما كفتش. كفتش ازاي يا انا مش مديك 4 جنيه يا حسونه؟ 3 يا اسطى، 3 جنيه بس. 3 ازاي؟ انت كمان بتكدبني ولا ايه؟ ده انا اللي عددهم لك بنفسي. 3 وانا عديتهم. انت لسه بتقول 3؟ طلع جنيه يا حرامي، طلع جنيه بقول يا اسطى انا مش حرامي يا الله. كمان بترد عليا ولا؟ طب تعالى بقى. الحقني يا اسطى، الحقني. سيب خليل في حاله، حسابك معانا. دول 3 جنيه، 3 جنيه. انت لسه عاوز تكدبني تاني؟ طب خد. يا اسطى اورني، يا اسطى اورني، كفايه بقى لحسن يموت مالكش في دعوه ايدك. انت يا خليل، مالكش دعوه. يموت في تعالى هنا، تعالى هنا يا حرامي بقى يا اسطى اورني. بقول ايه؟ كل واحد يروح لحاله. الصبي بتاعي وبقدمه. عمل ايه بس عشان الضرب ده كله؟ ما عملتش حاجه، ما عملتش هدي حاجه. اعصابك بقى، في داهيه الجنيه. جنيه ايه؟ قلنا كل واحد يروح لحاله. بعدين يموت في ايدك يا اسطى. مش هسيبه الا لما يقر ويقول لي ودى الجنيه فين. خلي في قلبك رحمه يا اسطى. الله اجرى يا اسطى، انت هتعيب فيا ولا ايه؟ خلاص يا رجاله، كل واحد يروح لحاله. اقفل باب الدكان يا خليل. حاضر. مش هسيب الواد حسونه ده الا لما يقر واعرف ودى الجنيه فين. وعشان كده سبت الدكان وهربت يا حسونة. ضربني يابا، ضربني لما كان هيموتني. أنا مش قلت لك استحمل يا حسونة؟ ده بيقول عليا حرام يابا. مهما حصل ما كانش لازم تهرب يا حسونة يا ابني. يعني كنت اسيبه يموتني يابا؟ أمال الأسطى خليل كان فين؟ الأسطى خليل وكل الأسطوات اللي في العمارة اتلموا، وكل ما يكلموه يزود الضرب فيا. يا ما خدت علق وأنا صغير زيك كده، تعلمت وبقيت أسطى محترم، لكن حاول ايه نصيبي كده. لو كانت عينيا سليمة كنت رجعت واشتغلت وخليتك تكمل علامك يا حسونة يا ابني. ملوش لازمة الكلام اللي بيزعلك يابا. هعمل ايه؟ ما هو انا عايزك تبقى راجل يا حسونة. بس انا ما بقيتش صغير للضرب والاهانة، ده في ناس في سني اسطوات وشغالين وفاتحين بيوت كمان. ما هو عشان كده بقول لك استحمل عشان تشرب الصنعة وتفتح لك دكان وتبقى اسطى محترم يا حسونة. يابا ده بخلان عليا ومش عايز يعلمني حاجة، وليل ونهار يبعتني مشاوير اشتري له حاجات واودي له طلبات واشتغل له في البيت. انت هتعلم؟ ده انا كبرت وما بقتش صغير. معلش يا حسونة، معلش يا ابني. ده لما بيشوفني قاعد على مكنة خياطة ولا بحاول اشرب الصنعة النار بتقيد في قلبه. لو ربنا اكرمني وعملت العملية في عينيا ورجع لها النور زي الاول هعلمك بايديا يا حسونة. الأحسن يابا أشوف قسطة تاني أشتغل عنده. إيه إزاي بس يا ابني؟ عشان أتعلم. أنت ناسي إن الأسطى أوراني مدينا أوضة فوق سطوح بيته؟ نشوف أوضة تانية في أي حتة. ولغاية ما نشوف الأوضة دي لازم تستحمل الأسطى أوراني يا ابني. لإمتى يابا؟ لإمتى؟ ابنك حرامي. وانا بقى ما احبش الصنف الحرامي. ابني حلف لي انه خد منك 3 جنيه بس يا اسطى اوراني. يعني ايه؟ يعني انا كداب يا راجل انت؟ لا كداب ازاي؟ امال ايه يعني؟ معلش على العموم اقسم الجنيه من اجرته. اجرة ايه؟ هو يستحق اجرة؟ ده ليل ونهار لعب. حقك عليا. حسونة هيسمع كلامك، ما تخليك معانا يا اسطى خليل. معاك بس يعني عشان خاطر الاسطى خليل يا اسطى اوراني. خلاص بقى يا اسطى عشان خاطري. الله جرى يا خليل، يعني مش عارف حسونة وعمايله؟ خلاص يا اسطى،
هسمع كلامك واروح المشوار جاري. والفلوس اللي سرقتها؟ والله ما سرق. اسكت اسكت يا حسونه اسكت. لماضة على الفاضي. تعرف هاد لو عملت كده تاني هبلغ البوليس واخليه يسجنك ويسجن ابوك كمان. اعوذ بالله، ربنا ما يجيبش حاجه وحشه. مش كفايه مقعدك في بيت انت وابنك؟ خيرك مغرقني انا وابني يا اسطى اوراني. ربنا يكرمك ويخليك ويوسع رزقك. الله، مالك بس يا اوراني؟ الواد حسون اصله فور دم النهارده. طب وانا ذنبي ايه؟ مادام سبت الدكان وجيت البيت تنسى اللي حصل هناك في الدكان. ايوه، انما انا مش هسيب الواد حسونه ده، لازم اقطعه حتت واكسحه كمان. بس حسونه نافعك وبيقضي لك كل مشاويرك. مشاوير؟ مشاوير ايه؟ ده ليل ونهار من هنا لهنا، ده حتى مشاويري وحاجات البيت كلها بيجيبها وبينظف لي الشقه. ما هو بيسمسر منك. انت مش فاكر الاسبوع اللي فات لما جاب لك قوطه وخضار وسالتيني عن الاسعار صدفه؟ مش مهم. مش مهم ازاي بقى؟ ما هو انت كده طمعتيه فيا. سيبك بقى من حسونه ومشاكل الشغل وخليك معايا شويه. في ايه؟ هو الراجل الجزار مش عزمك على فرح بنته؟ عزمني. والفرح ده مش عايز فستان كويس يليق بمقامنا؟ فستان ايه بقى؟ ما انت عندك فستان جديد لسه مفصلهولك من مده بسيطه. ظهرت بيه كتير والمفروض بقى اعمل فستان تاني. ايه بس انا اصلا ما عنديش وقت عشان افصل لك فستان دلوقتي. وده معقول؟ عايز الناس تقول مرات لوستا اوراني الترزي مش لابسه احسن فستان؟ بس ما هو يعني ما هو ايه؟ اتصرف يا اما مش حاضره الفرح. حسونه رد عليا يا ابني. حسونه، الحقوني. مفيش غيره. هو الاسطى اوراني اللي قتل ابني. اهدى شوية لو سمحت. اهدى ازاي؟ ده ابني. انت خرجت من البيت امتى؟ بعد ما صليت العصر بنص ساعة. رحت فين؟ رحت البنت المتجوزة. ساكنة فين بنتك؟ في اخر الشارع اللي انا ساكن فيه. طيب وكنت رايح لها ليه؟ الاسطى اوراني ضرب ابني لما سيح دمه، وليل ونهار اهانات وشتيمة. قلت اروح لبنتي عشان تشوف لي اوضه في اي حته اعزل فيها انا وابني عشان ارحمه من غلب اللي كان شايفه من الاسطى اوراني. ورجعت امتى؟ رجعت بعد ما صليت العشاء وقعدت قيمه ساعتين عند بنتي، ولما روحت ندهت على حسونه ما حدش رد عليا. وانا ماشي في السطح اصطدمت بحاجه مكومه في الضلمه، ولعت اللمبه بتاعه السطح وببص وحقق لقيته حسونه ابني. لقيته حسونه والدم مغرق هدومه. طيب اهدى بس يا حاج. انت كنت سايب حسونه في الاوضه؟ قلت له تعالى معايا تشوف اختك. قال لي ولما اختي وجوزها يشوفوني متعور بالشكل ده هقول لهم ايه؟ انا بتكسف يابا. معقول يعرفوا ان وانا في السن ده بيضربني الاسطى اوراني؟ وعشان كده قلت اروح اشوف حل مع بنتي وجوزها. يعني هو فضل قاعد في الاوضه؟ العلم عند ربنا، هو اللي عالم. الاسطى اوراني كان قاسي وصعب حبتين. ازاي؟ كتير شفته وهو بيضرب حسونه، ولما كنت اتدخل يطردنه من دكانه ويقفل عليه الدكان ويضربه تاني. وكان بيضربه ليه؟ ساعة يقول بيغف المشاوير اللي بيبعته ليها، وساعة يقول بيسمسر ويسرق فلوس وحاجات زي دي. في حد تاني شاف اوراني وهو بيضرب حسونه؟ العمارة فيها ترزية كتير وشافوه وهو بيضربه. ده آخر مرة ضربه المقص وسيح دمه قدامنا كلنا. لما كنت اقول له ما تضربوش يا اسطى اوراني حرام عليك كان يزعق فيا. شفت اوراني وهو بيضربه؟ طبعا، ولما كان يصعب عليا وحوشه يبهدلني ويشتمني ويقول لي كلام ما يصحش يتقال.
كان بيضربه بيه عشان مصلحته. يعني ايه عشان مصلحته؟ عشان يعني يتعلم ويبقى راجل ويشرب الصنعة. انت مش بتشتغل مع اوراني؟ انا شريكه في المحل، ليا النص وليه النص. ولما كان بيضربه قدامك كنت بتعمل ايه؟ اسألوه يا بيه. نسأل مين؟ الاسطورني. انا بسألك انت. انا لما كنت بشوفه بيضربه كنت بقول له بلاش كده يا اسطورني، بلاش لحسن ايدك طرشه يموت في منوعات ايدك الراديو وتودي نفسك في سين حصريات وجيم. درامية. ما سمعش كلام. اخر مرة ضربه امتى؟ يوم ما مات يا بيه، يومها ضربه بكل قوته وسيح دمه. ضربه بايه؟ بالمقص، وانا نفسي غسلت المقص من الدم اللي كان عليه. وضربه ليه؟ الاسطورني خلقه ضيق حبتين يا بيه. يعني ضربه ليه؟ مش فاكر بالظبط. معاه في الدكان وشريكه ومش عارف ضربه ليه يا خليل؟ افتكرت، عشان كان بعته مشوار البيت عند الست مراته واتأخر. ما تعرفش اتأخر ليه عند مرات اوراني؟ ما انا سبتهم بيتكلموا وخرجت اقضي طلب، ورجعت لقيته ضربه والمقص ومسيح دمه. يوميها كان فرح بنت الجزار. وانت كنت فين؟ كنت قاعد في البلكونة اتفرج على الفرح. انت ساكن فين؟ في نفس العمارة، ساكن عند الأسطى أوراني الترزي. وبعدين؟ سمعت الأسطى أوراني بيزعق. كان بيزعق مع مين؟ مع حسونة. كانوا فين بالظبط؟ قدام الشقة بتاعتي، ما أنا ساكن قدام شقة أوراني. كان بيقول له ايه؟ كان بيشتمه ويهينه زي عوايده. خرجت من شقتك؟ لما خرجت كان أوراني وحسونة طلعوا فوق. فوق فين؟ السطح ناحية الأوضة اللي ساكنها حسونة مع أبوه. كانت الساعة كام تقريبا؟ مش فاكر بالظبط، لكن أنا بعد كده سبت البلكونة ودخلت المطبخ أعمل كوباية شاي، وسمعت حسونة بيصرخ. ليه؟ كان الأسطى أوراني بيضربه فوق السطح. طلعت السطح؟ لا. ليه؟ الأسطى أوراني صعب وأنا مش ناقص مشاكل. يا بيه انا كنت مسافر بطل على اخويا في البلد. سافرت امتى يا اوراني؟ يوم الحد، يوم اجازة الدكان. سافرت امتى؟ سافرت بعد ما قعدت شوية في الفرح انا ومراتي. امال حسونة كان فين؟ ما اعرفش عنه حاجة. ما انا قلت لحضرتك يا بيه ده كان يوم اجازة في الدكان. اخر مرة شفت فيها حسونة امتى؟ ما شفتوش خالص يوم الحد. حسونة ساكن فين؟ على السطح، اصلي عطفت عليها بيه هو وابوه، فديته اوضه عندي فوق السطوح. امال مين كان بيقضي طلبات البيت؟ حسونة، الله يرحمه، كان شاطر وكان جدع وكان بيقدر معروفي عشان سكنته هو وابوه. ما كانش يبخل علينا باي حاجه انا ومراتي. يوم الحد ما شفتوش خالص؟ لا بيه لا. كنت بتضربه ليه يا اوراني؟ يعني يا بيه عشان يتعلم ويشرب الصنعه ويبقى راجل ماله هدومه بيه. امال يوم الحد حسونة راح فين؟ الله اعلم يا بيه. اوراني، انت طلعت الحسونة لغايه السطح ليه؟ لا بيه ما حصلش. لا حصل. لا بيه يا بيه انا مش كداب. في شهود شافوك وانت طالع مع السطح، وشهود سمعوك وشافوك وانت بتجري وراه وبتزعق معاه وتضربه. يا بيه ما حصلش والله. تحب اواجهك بالشهود دول؟ يا بيه الناس اصلهم اللي في الحته دول ضدي كلهم وعايزين يلبسوني التهمه باي طريقه، لكن انا ما شفتش حسونه وما اعرفش عنه حاجه. جوزي أوراني، ده جوزي أوراني عمره ما أذى حد. بس كان بيضرب حسونة. أيوة يا بيه، علشان يعلموا. كل الاسطوات وهم صغيرين بيتضربوا كتير. انت حضرت الفرح يا بدرية؟ أيوة يا بيه، حضرنا شوية كده وبعدين مشينا. ومشيتوا ليه؟ أصل أوراني كان عايز يشوف أخوه في البلد. أوراني جوزك كان بيزعق مع حسونة ليه يوم الفرح؟ أصل عشان مش عايز يسمع كلامه يا بيه. يسمع كلامه في ايه؟ كان غاوي لعب يعني، وعشان كده جوزي ما كانش مبسوط منه. مراتك يا أوراني اعترفت انك شفت حسونة يوم الحادثة وحصلت بينكم مشكلة، وفي شهود شافوك وانت طالع السطح. أبي أنا صحيح شفته وضربته لكن أبي أنا سبته سليم. ازاي يا أوراني؟ أقول لك أبي، هو قبل ما أخرج أنا ومراتي عشان الفرح سمعت حسه بره البيت،
ندهت عليه وطلبت منه يجي ينظف الشقه. وقال لك ايه يا حسونه؟ صرخ فيا وقال انا ما بشتغلش عندك في البيت ومش هنضف الشقه. الحقيقه بيتغاظت. خرجت له، شافني فطلع يجري على السطح. جريت وراه، مسكته وضربته وسبته بعد كده ورحت شقتي. فمراتي سألتني عنه وقالت لي انت مش عارف تحكم الواد حسونة. الدم بيه غلي في عروقي. طلعت السطح علشان اجيبه بالعافيه، لقيته مرمي في السطح وما بينطقش. وبعدين؟ نزلت بسرعه وحكيت لمراتي على اللي حصل. ورحنا الفرح، قعدت شويه وقلت لها يلا نسافر ونبعد عن المشكله كلها. الحقيقه بيه كنت خايف، وده اللي خلاني هربت وسافرت. لكن يا بيه انا ما قتلتوش يا بيه. شد حيلك امال يا مدام. هنروح امتى للمحامي؟ انا اتفقت معاه خلاص. انا خايفة قوي يا خليل. ما تخافيش، خد امضي. امضي على ايه؟ على الاوراق بتاعت المحامي، توكيل يعني عشان يدافع عن الاسطى اوراني. هات. امضي فين؟ هنا وهنا كمان. وعاوزك بقى تطمني، ها؟ ده الاسطى اوراني ده اخويا وحبيبي، واحنا كلنا مع بعض عيش وملح، ومش هسيبه ابدا الا لما يطلع من السجن ويرجع دكانه. يا ريتني وافقت وخليته طرد حسونة من زمان يا خليل. الكلام دلوقتي ما ينفعش، واللي حصل حصل. الناس كلها ضد جوزي اوراني. المحامي قال اطمنوا. ربنا يستر. هيستر ان شاء الله، بس شد حيلك كده. تقرير الطبيب الشرعي وصل؟ ايوه، وفي مفاجأة غريبة. مفاجأة ايه يا فندم؟ تقرير الطبيب الشرعي بيقول عند تتبع مسار الجرح المبتدئ في العنق، وجد الطبيب الشرعي أن الجرح عميق نافذ في التجويف الصدري الأيمن واخترق الرئة اليمنى، وعثر داخل التجويف الصدري على مقذوف ناري عبارة عن رصاصة قمعية الشكل. رصاصة؟ بس أوراني كان متعود يضرب حسونة بإيده أو بالمقص أو أي حاجة من اللي بيستعملوها الترزية. وتشريح المخ والراس وباقي عظام الجسم كانت سليمة. يعني سبب الوفاة نزيف بالصدر وصدمة عصبية بسبب الإصابة بعيار ناري. معنى كده أوراني ضرب حسونة بعيار ناري. الحقيقة أنا أشك كتير في إن أوراني ضربه بالرصاص. أمال مين اللي ضربه؟ كتر الف خيرك يا اسطى. الاسطى اوراني مهما حصل برضه جار واخونا كلنا. بس انا بقى عايزك تخلي بالك من نفسك. خلي بالك قوي. يعني ايه؟ انا مش فاهمه. هو الدكان مش بتاع الاسطى اوراني؟ ايوه. امال خليل بيقول ان الدكان ملكه ليه؟ ملكه؟ اه. مين اللي قال كده؟ اهو داير مع شله كده وسمعنا كلام وقلنا نقول لك علشان تاخدي بالك. خليل؟ طب هو عايز ايه؟ احنا قلنا لك على اللي فيها وانت حره. الحقني يا بيه، الحقني. ايه في ايه؟ خليل عايز ينهب دكان جوزي اوراني. ينهبها ازاي؟ مضاني على ورق يا بيه، قال لي ده توكيل للمحامي، ولما رحت له الدكان قال لي فلوس ايه اللي بتسألي عنها؟ الدكان بتاعي لوحدي. والورق اللي مضيتي عليه فيه ايه؟ ما قريتهوش يا بيه، انا كنت واثقه فيه. هو خليل ليه ايه في الدكان؟ كان مشارك جوزي، لكن ملوش الحق في الدكان كلها. أنا رجعت لتقرير الطبيب الشرعي تاني، وواضح من التقرير إن الرصاصة انطلقت من مكان بعيد. يعني الرصاصة ما اتضربتش من فوق السطح؟ لا، وعشان كده بقول إن في يد تانية في الجريمة. مين يا فندم؟ ألو؟ أيوة معاك. ها؟ أيوة كويس جدا، مع السلامة. خير يا فندم؟ هات لي خليل. يا بيه انا قلت لك كل اللي عندي. خليل، الدكان بتاعتك ولا بتاعت اوراني؟ يا بيه اوراني كان غاوي قمار وخسر فلوس كتير، وعشان كده انا انقذته ودفعت له الفلوس اللي عايزها. والنتيجة؟ كتب لي نص الدكان بيع وشراء. بس انت دلوقتي اصبحت مالك الدكانة كلها. ما هي ست مرات اوراني كتبت لي بقية الدكان وصبحت ملكي.
طب وازاي هي تتنازل عن الدكانة وهي باسم جوزها؟ ما هو لما أوراني إيده جريت في القمار والكلام ده يعني مراته خافت وفضلت وراه لما كتب لها نص الدكان باسمها. وانت انتهزت فرصة دخول أوراني السجن ومضيتها على أوراق وخدت منها نص الدكان، بيع وشراء وبشهود كمان. طب وريني العقد. موجود وكل حاجة تمت برضاها. الأسطى خليل مضاني على عقد البيع يا بيه. مضاك قدام مرات أوراني؟ لا، مضاني لوحدي أنا والشاهد التاني. وخدت منه كام بقى؟ ما خدتش حاجة، أنا عملت كده خدمة له عشان صاحبي. معنى كده الوحيد اللي له مصلحة في سجن أوراني هو خليل. بالظبط كده. وفي ملاحظة مهمة. ايه هي يا فندم؟ خليل لما سألناه في البداية كان ضد أوراني وقال كتير قلت له بلاش لحسن يموت في ايدك، ما سمعش كلامي. ولو كان باقي على العشرة وخايف عليه كان على الأقل دافع عنه. مسدس ايه يا بيه؟ المسدس اللي كان معاك وبتضرب بيه نار في الفرح يا خليل. دي حاجة تفاريح. وديت المسدس فين؟ رميته في النيل. ليه؟ عشان خفت نظبطه معاك مش كده؟ لا في ناس تانية كانت بتضرب نار في الفرح يا خليل. ايوه بيه الجزار. بس انا استدعيته ووراني المسدس وطلع مسدس صوت وما انكرش انه ضرب نار في الفرح. ما هو قتلت حسونة ليه يا خليل؟ طمع الدنيا يا بيه. قتلته ازاي؟ عرفت ان اوراني طلع وراه السطح وضربه وسيح دمه، هو اللي قال لي كده. شفت حسونة واقف على السطح وبيتفرج على الفرح، من غير ما ياخد باله ضربت كام طلقة في الهوا وطلقة في صدر حسونة. كنت عارف انكم هتتهموا اوراني ويروح فيها واخد انا الدكان. انا مش فاهم ليه يا بيه اتسرعت. غلطتي اني مضيت مرات اوراني عشان اخد منها الدكان، كان لازم استنى لما تحكموا على اوراني بالسجن. شهادتك ضد اوراني وهو شريكك ومحاولتك انك تاخد من مراته الدكان هي اللي كشفتك يا اوراني. ما انا قلت لك طمع الدنيا يا بيه. ايه تاني يا اوراني؟ انا مستعد يابا يعني اقعدك معايا في شقتي واصرف عليك واعتبرك زي ابويا تمام. الحقيقه انا كنت غلطان لما كنت بضرب المرحوم ابنك. انا سايب الاوضه وماشي، معقول اقعد فيها بعد اللي حصل؟ معلش، اللي انت عايزه يابا انا تحت امرك فيه. كنوز الدنيا كلها مش هتعوض ابن اللي راح. أغرب القضايا. وقعت أحداث هذه القضية في إنجلترا عام 1948. إنسان حاقد وأناني وما تهموش غير مصلحته وبس. انت بتتكلم عن مين يا ادوارد؟ عن مدير الشركة اللي بشتغل فيها. بس انا عمري ما سمعتك بتتكلم عنه بالشكل ده. وكنت دايما أمدح فيه مش كده؟ انا فعلا كنت دايما بسمعك تمدح فيه. لأني كنت مخبي عنك حياته. ده إنسان جشع طماع. وايه اللي حصل عشان تقول عليه كل ده؟ تصرفاته اللي زادت عن حدها. تصرفات ايه؟ كفاية إنه مش عايز يزود مرتبي بالرغم من إن الشركة حققت أرباح خيالية. انت طلبت منه يزود مرتبك؟ طبعا. تفتكري كان رده إيه؟ قال لك إيه؟ أعتقد يا إدوارد إنك بتاخد مرتب معقول، وكفاية إني ما بحاسبكش على أيام الأجازات والأيام اللي بتتأخر فيها عن مواعيد العمل. بصراحة يا إدوارد. إيه؟ اتكلمي. بلاش العصبية دي. عايزة تقولي إيه؟ مدير الشركة عنده حق. عنده حق؟ إزاي؟ يدي موظفة جديدة على الآلة الكاتبة ما بقالهاش 3 سنين في الشركة مكافأة وتقولي لي عنده حق؟ يفضل عليا موظف ما يفهمش زيي وتقولي عنده حق؟ مؤكد هو شايف. هو مش شايف حاجة ولا فاهم حاجة خالص. طب ممكن تريح أعصابك شوية وتبطل الكلام في الموضوع ده؟ أعصابي مش هترتاح قبل ما أخد حقي منه.
صباح الخير يا ادوارد. ايه بتعمل ايه؟ مدير الشركة سأل عنك. بسألك بتعمل ايه؟ بتدور على ايه في الخزنة يا مارش؟ مدير الشركة طلب مني أعرف قيمة السندات اللي في الخزنة. وطلعت قيمتها كام؟ 20,000 جنيه. 20,000 جنيه؟ الله، هي راحت فين؟ هي قاعدة قدام الآلة الكاتبة. آن عملتي ايه؟ وليه ما بتكتبيش على المكنة؟ الأظرف كبيرة وصعب إنها تدخل المكنة. وبعدين ما هو انت لازم تكتبي العناوين على الأظرف. أنا هكتب العناوين على الأظرف بإيدي ومفيش داعي للآلة الكاتبة. أيوة، بس الخوف إنك تكتبي عنوان غلط. اطمن، أنا هكون حريصة جدا. ادوارد الله، مالك واقف سرحان ليه؟ لا معاك يا مارش، تحت أمرك. من فضلك اديها أظرف وطوابع بريد عشان تخلص الشغل النهاردة. النهاردة؟ أيوة، أوامر مدير الشركة إنها تخلص النهاردة. يعني ما عندكش مانع أكتب العناوين بإيدي بدل الآلة الكاتبة؟ مش مهم، المهم تكون بخط كويس ومن غير أي غلط. مش ده برضو رأيك يا إدوارد؟ بتتكلم عن إيه يا مارش؟ إدوارد، إيه حكايتك النهاردة؟ أنت مشغول في إيه؟ هو المدير سأل عني كم مرة؟ مرة واحدة بس، الكلام ده كان بدري، يعني قبل مواعيد العمل. وإيه اللي بيجيبه بدري كده قبل مواعيد العمل؟ مدير الشركة بقى يا سيدي، وخايف على الشركة بتاعته. وانت جيت بدري قبل مواعيد العمل؟ صحيت بدري، لقيت نفسي لوحدي وعشان كده جيت بدري. عملت ايه يا آن؟ الله، مالك؟ انا شايف انك توقفتي، حصل حاجة؟ غلطت في عنوان. مش قلتلك خلي بالك؟ ارمي الظرف ده في سلة المهملات واكتبي غيره بسرعة، ما تضيعيش وقت. انا هساعدك يا آن. لا مفيش داعي تتعب نفسك يا إدوارد. لا مفيش تعب ولا حاجة. يلا عشان نخلص من الجوابات دي. وانا حاسبكم وادخل للمدير واطمنه. فهمه ان جيت ومشغول في العمل. لسه متضايق يا إدوارد؟ لا ابدا، انا دلوقتي بقيت كويس ومبسوط. تعرف ان كنت قلقانة عليك لما اتأخرت في الشغل. وليه تقلقي عليا؟ خفت تكون اتصرفت مع مدير الشركة تصرف مش كويس. لا اطمني، مش انا بقى اللي افكر غلط. يعني راجعت نفسك واستريحت يا إدوارد؟ ايوه، ولقيت اني غلطان. إدوارد، احنا كويسين ومبسوطين والمرتب بيكفينا وبيزيد كمان. صح، كلامك معقول، وعشان كده انا ما كلمتش مدير الشركة. وانت كنت عايز تكلمه عن ايه؟ عن زيادة مرتبي. كلامك كان له تأثير طيب، ولقيت اني هبقى طماع لو كلمته، علشان كده سكت. عشان كده يا إدوارد لازم تقول لمراتك حبيبتك عن كل حاجة تعترض حياتك. سندات قيمتها 20,000 جنيه اتسرقت من الخزنة. ومين اللي سرقها؟ معرفش. طب مين المسؤول عن الخزنة؟ موظف في الشركة اسمه مارش. امتى اتسرقت؟ امبارح طلبت من مارش يشوف لي قيمة السندات اللي في الخزنة. شافها وجا وقال لي قيمتها 20,000 جنيه. بعد كده لقيته جاي بيصرخ عليا وبيقول السندات اللي كانت في الخزنة اتسرقت. اتسرقت؟ ازاي؟ معرفش، انا فتحت الخزنة ما لقيتهاش. ما تخليش حد من موظفين المكتب يتحرك من مطرحه. انا قفلت الباب عليهم. تعال معايا. وعملت ايه بعد كده؟ رحت مع مارش بسرعة على المكتب اللي فيه الخزنة. لقيت موظفة الآلة الكاتبة اللي اسمها آن بتعيط. آن، ازاي السندات تتسرق من الخزنة وانت موجودة؟ أنا قاعدة قدام الآلة الكاتبة ما اتحركتش من مطرحي. وأنا لما لقيت حضرتك مستعجل وعايز تبعت الجوابات تطوعت ومليتها العناوين. في حد غريب دخل هنا المكتب؟ مفيش حد خالص. امال السندات اتسرقت ازاي؟ انا رأيي انك تفتشنا واحد واحد. افتشكم؟ ايوه، واعتقد ان ده التصرف السليم للوصول للسندات اللي اتسرقت. شنطتي اهي. وانا قدامك وادي جيبي اهو. وانت يا مارش؟ انا موافق انك تفتشنا، اتفضل وانا تحت امرك. وعملت ايه؟ كان كل واحد فيهم حريص انه يطلع بريء ويبعد الشبهة عن نفسه. تم تفتيش الجميع وما لقيناش السندات اللي اتسرقت. انا مسؤول عن الخزنة اللي كانت فيها السندات. معاك مفتاح الخزنة؟ ايوه، ما بيفرقنيش ابدا. امال مين اللي شاف السندات؟
ادوارد وموظفة الآلة الكاتبة اللي اسمها آن. في حد في الأوضة غير آن وإدوارد؟ لا. أنت كنت سايب باب الخزنة مفتوح؟ أنا سبت الخزنة مفتوحة لغاية ما دخلت لمدير الشركة وخرجت. واكتشفت السرقة إمتى؟ قبل مواعيد العمل بحوالي نص ساعة. طب وإيه اللي خلاك فتحت الخزنة تاني؟ حبيت أطمن على السندات اللي موجودة قبل ما أروح بيتي. في حد دخل الأوضة أثناء فترة العمل؟ لا، ده حتى الساعي اللي خد الجوابات كان واقف على باب الأوضة. مين اللي اداها الجوابات؟ منوعات الراديو، موظفة الآلة الكاتبة. حصريات شفت درامية. الجوابات اللي اديتها له؟ وعديتها بنفسي. مش جايز آن اديته السندات وسط الجوابات؟ مش ممكن، لأني شفت الجوابات بنفسي زي ما قلت لك. أنا كنت حريص إني أطلب من مدير الشركة يفتشنا كلنا. ليه؟ لأن مفيش غيري أنا ومارش موظفة الآلة الكاتبة في المكتب. والتفتيش ده تم في حضوركم كلكم؟ أيوه. الساعي اللي جه وخد الجوابات دخل الأوضة اللي كنتم فيها؟ أيوه، بس الخزنة بعيدة جدا عن باب الخروج. يعني الساعي ما راحش ناحية الخزنة؟ أبدا. ومارش عدى الجوابات وسلمها له. ساعة ما جه الساعي عشان يستلم الجوابات كانت الخزنة مقفولة ولا مفتوحة؟ الحقيقة مش واخد بالي. طب أنت شفت السندات جوه الخزنة؟ لما جيت الصبح ورحت المارش كان واقف قدام الخزنة وقال لي إنه بناء على أوامر مدير الشركة جاي يشوف السندات وقيمتها. يعني شفتها؟ أيوه، وكانت جوه الخزنة وقفلها مارش، وأنا رحت أساعد موظفة الآلة الكاتبة في كتابة العناوين. تفتكر مين اللي سرق السندات؟ معرفش، اسأله مارش، هو اللي مسؤول عن الخزنة واللي فيه. أنا معرفش حاجة عن الموضوع ده. الله، أمال إيه اللي تعرفه؟ مدير الشركة طلب مني أخد الجوابات، وقفت جنب باب الأوضة لغاية ما خدتها ومشيت. ومين اللي اداك الجوابات؟ موظفة الآلة الكاتبة وكان معاها مارش. اقعد استريح يا ادوارد. بس في حاجة مهمة جدا أنا مش فاهمها. حاجة إيه؟ مارش وآن ما جوش الشركة لحد دلوقتي، دول مش متعودين يتأخروا. ومش هيجوا الشركة خالص يا ادوارد. مش فاهم. أنا طردتهم من الشركة. طيب ممكن أسأل حضرتك سؤال؟ هتسألني ليه طردتهم من الشركة؟ هو ده فعلا السؤال اللي محيرني. مارش كان مسؤول عن الخزنة وتسبب في ضياع سندات قيمتها 20,000 جنيه. وموظفة الآلة الكاتبة؟ لأني بشك إنها خدت السندات. بس حضرتك أمرت بتفتشها وما لقيتش معاها حاجة. أعتقد إنها اتفقت مع مارش اللي مسؤول عن الخزنة بطريقة أو بأخرى وسرقوا السندات مع بعض. إزاي؟ مش مهم إزاي، لكن أنا شاكك فيهم الاتنين. أنا عارف إن التحقيق انتهى ومفيش إدانة ليهم، لكن أنا شاكك فيهم زي ما قلت لك، ومش معقول أشغل موظفين مهملين عندي في الشركة. اللي تشوفه حضرتك. وطبعا هتسألني ليه ما طردتكش مع إنك كنت معاهم في نفس المكتب. أنا واثق فيك يا إدوارد. مش معقول موظف زيك بقاله 30 سنة في الخدمة ممكن يكون مش أمين ومش نزيه. أشكرك لثقتك فيا. أنا بثق فيك ثقة تامة يا إدوارد، وعشان كده عايزك تبقى مسؤول عن الخزنة وكل أعمال المكتب. أنا تحت أمرك. وعشان أنا عارف إنك مش هتقدر تقوم بكل العمل لوحدك، جبت لك موظف وموظفة جديدة للآلة الكاتبة. أنت المسؤول عنهم يا إدوارد. كتبتي كل الأوراق؟ فاضل ورقة واحدة. الورق ده كان مفروض ينتهي من نص ساعة. 5 دقايق والأوراق كلها هتكون جاهزة. مدير الشركة مستعجل عليها. قبل ما يطلبها هتكون قدامه. وانت؟ الكشوفات اللي طلبتها جاهزة. مفيش أخطاء؟ أنا رجعتها أكتر من مرة. مش مهم إنك أنت تراجعها، المهم ما يكونش فيها أخطاء. اطمن، مفيش أخطاء. أنت طبعا عارف اللي حصل هنا قبل كده. طبعا عارف. زميلك اللي كان هنا انطرد بسبب الإهمال، وأنا مش عايز ده يكون مصيرك. أنا مراتك يا إدوارد، ومن حقي أعرف كل حاجة عنك. أنت شايفة إيه يا حبيبتي؟ شايفاك سعيد ومبسوط، وفي منتهى السعادة اللي في الدنيا. وبالرغم من السعادة اللي انت فيها دي يا حبيبي، ساعات كده أحس إنك قلقان ومش طبيعي، وزي ما تكون مستني حاجة أو خايف من حاجة. تبقى لغاية دلوقتي وبالرغم من السنين اللي عشناها مع بعض مش فهماني أبدا.
لو ما كنتش فاهماك ما كنت سألتك. تعرفي سر السعادة اللي أنا عايش فيها إيه؟ انت فعلا سعيد يا حبيبي. سر سعادتي الثقة العظيمة اللي حسيتها من مدير الشركة. ها، وما سألتش نفسك ايه السبب في الثقة دي؟ كفاية إن المدير طرد 2 موظفين من المكتب وخلاني أنا لوحدي، وجاب لي 2 موظفين جداد وقال لي إني مسؤول عنهم. ادوارد، طول ما احنا كده مع بعض يا حبيبي بلاقي بسمة حلوة على وشك وحاسة انك مبسوط. بس لما بتكون لوحدك بلاحظ كده انك بتفكر كتير. مش فاهم، وضحي كلامك. امبارح بالليل كنت نايم وبتحلم وبتهلوس كده بكلام غريب قوي. كلام إيه؟ ايه اللي عملته يا ادوارد؟ أوه، أنت عايزة تضايقيني؟ فهميني كلام إيه؟ السندات ايه يا ادوارد اللي انت بتتكلم عنها وبتحلم بيها وانت نايم؟ أنا كنت بتكلم عن سندات وأنا نايم؟ وكان وشك مليان رعب وخوف. مش عايز أسمع منك حاجة، سيبيني لوحدي. لو كنت سعيد زي ما بتقول ما كنتش رديت عليا بالشكل ده. أوه، وبعدين معاكي بقى. ادوارد، انت بتحاول تظهر قدامي انك سعيد ومبسوط، لكن انت في اعماقك مش سعيد ولا مبسوط وقلقان وخايف كمان. ها يا ادوارد، اخبار الموظفين الجداد ايه؟ كويسين جدا. صحيح اللي بتكتب على الآلة الكاتبة كانت بطيئة في الأول، لكن دلوقتي بقت أحسن. وزميلها؟ أنا بعامله معاملة قاسية جدا علشان يفضل مخلص في عمله. اهم حاجة الاخلاص يا ادوارد، وانت ليك مطلق الحرية. المهم اشوف انتاج في العمل. انت لسه ما نمتش لحد دلوقتي يا ادوارد؟ نام انت ومالكيش دعوة بيا. ارجوك تقول لي بس مالك؟ انت بتدوري على المشاكل ليه بس؟ انا مراتك ومن حقي اعرف ايه اللي شغلك. الكلام ده سمعته منك كتير قوي وكفاية بقى، كفاية. حضرتك فهمتني الموضوع ده كتير. لأني مسؤول عن المكتب هنا ولازم كل حاجة تمشي حسب أوامري. حضرتك اطمئن، اي جواب هيوصل للشركة هسلمهولك. ومش عايز أي حد يعرف حاجة أو يشوف جواب قبل ما أشوفه بنفسي وأقولك ترد عليه إزاي. حاضر، مفيش جواب هيجي المكتب من غير ما أعرضه عليك شخصيا ومن غير ما تفتحيه. مفهوم؟ مفهوم. وانت؟ أنا ماليش دعوة بالجوابات، دي مسؤولية حضرتك. بالظبط، الجوابات والرد عليها مسؤوليتي أنا شخصيا. افتكر لازم تتكلم يا ادوارد والا هضطر. ايه تضطر تعملي ايه؟ ادوارد، اتكلم وريحني وريح نفسك. طيب لو قلتلك على الحقيقة هتعملي ايه؟ اتكلم بس يمكن اقدر اساعدك. تساعديني ازاي؟ هو انت عارفة الموضوع؟ اتكلم، ما تعذبنيش اكتر من كده. سندات ايه؟ اتكلم يا ادوارد. 20,000 جنيه سندات قيمتها 20,000 جنيه اللي كانت في الخزنة، مش كده؟ سرقتها يا ادوارد. انا مش ساذج ولا مغفل عشان اسرقها. امال ايه اللي حصل بس؟ انا هتكلم، هقولك على الحقيقة كلها، بس لو فكرت تقول الحقيقة دي لأي حد مهما يكون هيكون مصيرك الموت. الموت؟ ايوه الموت. انا باخد حقي من مدير الشركة، انا خدمته 30 سنة بحالهم، وال20,000 جنيه دول حقي. حقك؟ اول ما هاخدهم هسيبه واهرب من لندن كلها. طب فهمني بس، هتاخدهم ازاي؟ المبلغ ده هيبقى ملك لوحدي، هنتمتع بيه انا وانتي. وهو فين؟ في البريد. مش فاهمة. هفهمك. مدير الشركة طلب من موظفة الآلة الكاتبة تكتب عناوين على الأظرف. قالت إن الظرف طويل ومش سهل إنها تكتب العناوين على الآلة الكاتبة. وبعدين؟ واقترحت تكتب العناوين بإيدها، وبدأت تكتب العناوين. كتبت عنوان غلط ورمت الظرف في سلة المهملات، وخرج زميلنا الموظف لمقابلة مدير الشركة. وفكرت في فكرة عظيمة. فكرة ايه؟ خدت الظرف اللي فيه العنوان الغلط وخدت السندات اللي قيمتها 20,000 جنيه وحطيتهم فيه. وبعدين؟ وحطيت الظرف ضمن الجوابات اللي خدها الساعي، ومحدش حس بأي حاجة. معنى كده ان السندات دلوقتي داخل الجواب اللي خده الساعي من غير ما يدرى. هيروح في البريد. البريد هيحاول يوصله لصاحبه
العنوان غلط. الجواب طبعا هيرجع الشركة من جديد. لكن انا بقى مستني الجواب ده، والموظفين الجداد عندهم تعليمات محدش منهم يفتح اي جواب. وبعدين يبقى مين بقى اللي هيفتحه؟ انت طبعا. وبمجرد ما اشوف السندات هاخدها واحطها في جيبي. بس انت كنت السبب في طرد الموظفين. انا سألت عنهم وعرفت انهم اشتغلوا في شركة احسن من الشركة اللي انا فيها وبمرتب افضل. مش جايز مدير الشركة يشك فيك؟ لو كان بيشك فيا ما كانش خلاني في الشركة وسلمني المكتب وبقيت مسؤول عنه. طب افرض ان الموضوع انكشف. وانا عملت ايه؟ العنوان اللي مكتوب على الجواب بخط موظفة الآلة الكاتبة اللي انطردت. معنى كده انها ممكن تتأذي. التحقيق انتهى خلاص، ومفيش إدانة لأي حد وهي سابت الشركة. ايوه، لكن الموضوع ده فات عليه اكتر من 3 أسابيع. مؤكد الجواب اللي فيه السندات هيرجع للشركة. مش جايز حد يفتحه غيرك؟ أنا ليل ونهار في الشركة، وأول واحد باجي الشركة وآخر واحد بيسيبها، ومفيش حد هيستلم الجواب ده غيري، بس يوصل الجواب. الجواب ده استلمته دلوقتي. مين قالك تستلميه؟ كنت خارجة رايحة لمدير الشركة، قابلني ساعي وسلمهولي. طب روحي شوفي شغلك، وتاني مرة ما تستلميش أي جواب خارج المكتب، مفهوم؟ حاضر. مش ممكن، معقول يكون هو الجواب ده؟ لا، الجواب لازم يكون مكتوب عليه عنوان غلط. أيوة، بخط موظفة الآلة الكاتبة. لا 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 لا، ده مجرد جواب عادي جاي للشركة. برضو أفتحه. لا، مش هو. طيب أمال إيه اللي أخر الجواب المدة دي كلها؟ يا ترى راح فين؟ تعرف يا إدوارد، أنا بتمنى إن الجواب ده يضيع خالص. أنت بتقولي إيه؟ نفسي ارتاح وترتاح انت كمان من القلق اللي احنا فيه ده. الجواب هيوصل، مؤكد هيوصل. الجوابات. طيب سيبها وشوف شغلك. أخيرا رجعت تاني. كويس أوي إن مفيش حد في المكتب غيري. نفس العنوان اللي كانت كاتباه موظفة الآلة الكاتبة. مؤكد جواه السندات. صباح الخير. مين انت؟ طيب شوف شغلك. زميلك فين؟ ليه اتأخر؟ لا ما تأخرش، أنا اللي جيت بدري. طيب شوفي شغلك وبلاش كلام كتير. اتفضلي من قدامي يلا. عايز حاجة حضرتك؟ مواعيد العمل انتهت، مع السلامة. السندات نفسي اطمن عليها. لا بلاش هنا. ايوه، خليها هنا في جيبي، لحسن حد يرجع منهم ويشوفني ولا يحصل حاجة غير متوقعة. انا امشي دلوقتي وفي البيت عندي اشوفهم وارتاح. الجواب في جيبه الشمال. انا ما اعرفش حاجة عن الجواب ده. بس الجواب ده كان في جيبك. انا حطيته غلط في جيبي وما خدتش بالي. ادوارد، اللي لازم تعرفه ان حكايتك كانت معروفة لينا من اول يوم. انا مش فاهم حاجة. الجواب اللي كنت منتظره. جواب ايه؟ الجواب اللي كان فيه السندات اللي قيمتها 20,000 جنيه يا ادوارد. برضه مش فاهم حاجة. ادوارد، انت خدت الظرف اللي فيه العنوان الغلط وحطيت السندات فيه وبعته في البريد وكنت منتظره. ادوارد، افتكر مفيش داعي للانكار، وكفايه اننا لقينا الجواب ده معاك. لكن ادوارد، مره تانية بقول لك احنا كنا عارفين اللي حصل من اول يوم، وكنا مستنيين الجواب يوصل علشان نظبطك متلبس بالجريمه. وعلى فكره، لازم تعرف كمان ان مدير الشركه كان فاهم كل حاجه، وطرد موظفه الآلة الكاتبه والموظف التاني مخصوص علشان يديك فرصه تستلم انت الجواب بنفسك. يعني كل اللي عملته ضاع، ومدير الشركه مستعد يتنازل عن حقه، مش كده؟ أنا مستعد أتنازل عن حقي، لأن إدوارد خدم الشركة 30 سنة. بس تدينا اعتراف مكتوب بخطك. اكتب يا ادوارد، اكتب وقول على كل اللي حصل. انا اعترفت وكتبت كل حاجة زي ما طلبت مني. كويس،
وبعد ما كتبت كل حاجة واعترفت ممكن بقى تفتح الجواب بنفسك. ليه؟ افتحه بس. ايه ده؟ الجواب ما فيش غير اوراق بيضة وكتالوجات. لأن السندات ظبطناها من أول يوم مع الساعي قبل ما يبعتها. ازاي؟ ما هو مش ممكن كنا نضحي بالسندات دي اللي قيمتها 20,000 جنيه ونبعتها بالبريد. امال عملتوا ايه؟ شلنا السندات من الجواب وحطينا مطرحها الورق الأبيض والكتالوجات، حاجات يعني قدها في الوزن، وبعتنا الجواب زي ما كنت بتحلم، وفضلنا مراقبينك لغاية ما رجع لك الجواب تاني يا إدوارد. يعني موظفة الآلة الكاتبة الجديدة كانت معاكم؟ هي والموظف الجديد يا إدوارد. ازاي خدعتوني بالشكل ده؟ ازاي؟ وليه ما سألتش نفسك فكرت تسرق السندات ليه؟ لأني كنت مظلوم وعايز حقي من مدير الشركة. طب وتفتكر دي الطريقة اللي تاخد بيها حقك يا إدوارد؟ يا خسارة، كل شيء ضاع. هذه القضية في مصر عام 1950. الله، ايه الحكاية؟ محدش هنا ولا ايه؟ هريدي يا هريدي، هريدي مين اللي بينده؟ اطلع يا هريدي، اطلع بسرعة، انا اللي بنده عليك. يا ست نرجس، يا ست نرجس. الله، حاجة مش معقولة، هتكون راحت فين؟ فين اللي هتنادي عليا؟ انا هنا يا هريدي، هنا قدام شقة الست نرجس. يا ساتر يا رب، الواحد ما عادش فيه حيل من طلوع السلم. مين؟ دكتور براعي. هي الست نرجس خرجت ولا ايه؟ لا ما خرجتش، هتروح فين وهي عيانة وتعبانة؟ بقالي مدة كبيرة اضرب عليها الجرس ومحدش برد عليا يا هريدي. اصل نومها تجيل يا دكتور براعي. نومها تجيل؟ ايوه. مش معقول تكون نايمة وما تصحاش على الخبط ده. انا اذنك اخبط عليها انا. يا ست نرجس، يا ست نرجس، ده الباب مفتوح. ايه؟ مفتوح ازاي؟ الباب موارب اهو. الله، ده انا ما خدتش بالي. تبقى الست نرجس جوه في الشقة. طب ولما هي في الشقة ما بتردش ليه؟ يا ست نرجس، ما تدخل معايا، يمكن تكون تعبانة ومش قادرة ترد. معقولة يا هريدي؟ ليه مش معقول؟ تعال نشوف جرالها ايه. طب ادخل قدامي يا هريدي، ادخل. يا ست نرجس، ست نرجس. الله، ايه دي؟ ايه؟ في ايه يا هريدي؟ الست نرجس قاعدة على الكرسي ودماغها مايلة. ايه؟ ست نرجس، يا ست نرجس. دي ما بتردش، لازم تعبانة ومش قادرة تنطق. شوفها يا دكتور، إلهي يسترها معاك. استنى، ما تلمسش حاجة. ايه الحكاية؟ الست نرجس جرالها يا دكتور براعي؟ الست نرجس الست نرجس ماتت. ايه؟ ماتت ازاي؟ وعرفت منين انها ماتت؟ قلت لك ما تلمسش حاجة وبلغ البوليس. دكتور براعي كان معايا يا بيه ساعة ما دخلنا شقة الست نرجس. مين الدكتور براعي ده؟ قصدي على البشتمرجي، ما هو اصلنا بنقول عليه الدكتور براعي. انت براعي دخلت في شقة ازاي؟ كان الباب موارب، خبطت عليه جامد الباب انفتح. ساعة ما دخلته كانت نرجس فين؟ في مطرحها زي ما هي قاعدة على الكرسي. الدكتور قصدي البشتمرجي براعي شافها وقس ايدها وقال انها ماتت وبلغنا البوليس طوالي. نرجس عايشة مع مين؟ لوحدها يا بيه. هي متجوزة؟ كانت يا بيه متجوزة، لكن جوزها طلقها. طلقها امتى؟ طلقها من 6 أشهر وزيادة. وايه سبب الطلاق؟ العلم عند ربنا يا بيه، انا مش متعود اسأل عن حاجة ما تخصنيش. في حد كان بيجي لها شقتها؟ لا يا بيه، كانت عايشة لوحدها. ساعات كانت تجي لها اختها تقعد مع عندها يوم ولا 2 وتسيبها وتمشي. اخر مرة اختها كانت عندها امتى؟ السبت اللي فات، وقالت لي عم هريدي ايوه خلي بالك من اختي نرجس وشوف طلباتها. قلت لها حاضر يا ست هانم حاضر، ولو كانت عايزاني تعال البيت وانا اجيلها. وبرضه قلت لها حاضر ومشيت وما شفتهاش من يوميها. حد كان بيزورها تاني غير اختها؟ لا يا بيه، محدش سألني عليها ولا شفت حد بيزورها. وطليقها ما كانش بيجي عندها؟ ما شفتوش من يوم ما طلقها. في اليوم اللي حصلت فيه الحادثة مين كان عندها؟
العلم عند ربنا يا بيه. محدش غريب سألك عنها؟ لا يا بيه. انت عارف كل سكان العمارة؟ طبعا يا بيه، انا بقالي بواب في العمارة اكتر من 10 سنين. في حد غريب ما تعرفوش دخل العمارة في اليوم ده؟ واحدة ست شفتها طلعت. الساعة كام؟ مش فاكر الساعة، لكن هي طلعت العمارة قبل ما يحصل اللي حصل، قول بساعة ولا ساعة ونص. مين الست دي؟ معرفهاش يا بيه. ما سألتهاش رايحة فين؟ لا يا بيه، لأن كنت قاعد أتعشى وهي دخلت بسرعة ما لحقتش أسألها. نزلت امتى؟ أنا شفتها نازلة جري. كان معاها حد؟ ما شفتش حد معاها يا بيه. وانت في اوضتك ممكن تشوف الشارع؟ طبعا يا بيه. طب الست اللي بتتكلم عنها دي كان معاها عربية؟ ما شفتش عربيات خالص يا بيه. طب شفت الست دي دخلت العمارة قبل كده؟ يا بيه الست دي دخلت طوالي وخرجت من غير ما اخد بالي من وشها كويس. يا بيه انا ما كنتش عارف ان الباب مفتوح لغايه ما طلع هريد البواب وقعد يخبط بكل قوته، لقينا الباب اتفتح. يعني باب شقة نرجس كان مقفول؟ لا يا بيه، لو كان مقفول ما كانش اتفتح خالص. برعي، انت كنت رايح لنرجس ليه؟ عشان اديها الحقنه، ما انا تمرجي وبدي حقن يا بيه. هي اللي طلبتك يا برعي عشان تديها الحقنه؟ ايوه يا بيه. طلبتك ازاي؟ طلبتني بالتليفون في عياده الدكتور اللي بشتغل عنده. رحت لها الساعه كام؟ بعد مواعيد العياده، الساعه 9:30 تقريبا. في حد كان عندها في شقتها؟ لا انا ما شفتش حد خالص. ايه نوع الحقن اللي بتاخدها؟ فيتامينات، هي اللي قالت لي كده. مين اللي كتب لها الحقن دي؟ الحقيقه ما اعرفش يا بيه. لما دخلت لها الشقه انت وهريدي، هريدي البواب، قالت لك ايه؟ قالت لي يا بيه دي ما كانتش بتتكلم خالص، دي كانت ميته. ايه اللي عرفك انها كانت ميته يا برع؟ جسيت النبض بتاعها وعرفت انها ماتت. وبعدين عملت ايه انت وهريدي البواب؟ انا لما لقيتها ميته طلبت من هريدي ما يلمسش حاجه خالص في الشقه وبلغنا البوليس. أنا كنت على خلاف مع نرجس الله يرحمها. ايه سبب الخلاف ده؟ نرجس كانت مسرفة وما اتفقناش وطلقتها. هو ده سبب الطلاق ولا في حاجة تاني؟ وكمان كانت عصبية ودايما تزعق على الفاضي والمليان. اتضايقت منها وطلقتها. ما حدش تدخل للتوفيق بينكم؟ أختها، لكن أنا حسيت إنها مش ممكن تتغير وعشان كده رفضت أرجع لها. جوازكم استمر كام سنة؟ 2 سنين يا بيه. في أولاد؟ لا. أمال أنت ساكن فين دلوقتي؟ قاعد مع والدتي في البلد. أنت شفت نرجس كم مرة بعد الطلاق؟ ما شفتهاش خالص. اتجوزت غيرها؟ بعد اللي حصل ما فكرتش في الجواز، لكن والدتي بتلح عليا عشان اتجوز وانا مش موافق. ومين العروسة اللي اختارتها لك الست والدتك؟ واحدة قريبتي من البلد. نرجس بعد ما طلقتها ما فكرتش تتجوز غيرك؟ الحقيقة انا معرفش، لاني من يوم الطلاق وانا في البلد مع والدتي وبعدت عنها ومعرفش عنها حاجة خالص. اختي نرجس من يوم ما اتطلقت وهي في حاله نفسيه صعبه جدا. ايه سبب الخلاف اللي كان بينها وبين جوزها؟ جوزها كان بيقول انها مسرفه وعصبيه وعشان كده طلقها. انت كنت بتزوريها؟ حسب الظروف. يعني كم مرة كده في الاسبوع؟ 2 3. ما هي اصلها كانت صعبانه عليا. نرجس ما فكرتش في الجواز بعد طلاقها من جوزها؟ كان نفسي تتجوز عشان نفسيتها تتصلح، لكن هي قالت لا. لا انا مش ممكن افكر في جواز بعد اللي حصل لي. وهتفضلي عايشه لوحدك كده يا نرجس؟ انت ناسيه اللي جرى ولا عايزه تحرقي اعصابي بكلامك ده؟ بس لو تبطلي عصبيه يا نرجس. ارجوكي، انا مش عايزه حد ينصحني. انا اختك يا نرجس وخايفه عليك. انا كويسه ومش عايزه حد معايا ومبسوطه من العيشه لوحدي. طب ما تيجي تقعدي معايا كام يوم يا نرجس؟ اجي عشان جوزك يقول لي كلمتين انا في غنى عنهم؟ ده جوزي طيب وولادي بيحبوكي. طيب مش طيب، انا مش عايزه اسيب شقتي وعايزه اعيش لوحدي، عايزه اعيش لوحدي. وبعدين؟ وسبتها ومشيت وبقيت اطل اطمن عليها وامشي. هي كانت مريضة؟ ما كانش عندها اي حاجة، بس كانت تعبانة نفسيا واعصابها مش كويسة.
تقرير الطبيب الشرعي بيقول إن نرجس ماتت من تأثير جرعة سم. معقول تكون نرجس انتحرت؟ جايز بدليل وجود إزازة السم في إيدها. ايوه، بس من تفتيش الشقه لقينا غطا الازازه اللي فيها السم في المطبخ. جايز فتحت الإزازة في المطبخ وبعدين جت وقعدت في الأنتريه اللي في الصالة وسمت نفسها وماتت. يعني الحاله النفسيه اللي كانت عايشه فيها خلتها سمت نفسها. احتمال كبير جدا. واحتمال يكون في الموضوع جريمه. والحقن اللي كانت بتاخدها ثبت انها حقن مضاد حيوي وفيتامينات. طيب إذا كانت نرجس قررت الانتحار، ليه طلبت التمرجي اللي اسمه برعي علشان يديها حقنة؟ الست اللي البواب قال انه شافها خارجه من العماره بسرعه. مؤكد الست دي وراها سر. يا بيه انا قلت لك كل اللي عندي. لما ضربت الجرس على الست نرجس وما فتحتش، ما سبتهاش ومشيت ليه يا برعي؟ لان الست نرجس لما كلمتني في التليفون قالت لي لازم اجي عشان اديها الحقنه. قالت لك انها تعبانه؟ قالت انها تعبانه جدا. وايه اللي خلاك ندهت البواب؟ عشان اعرف ان كانت خرجت ولا في شقتها. والبواب قال لك ايه؟ البواب قال لي نومها تقيل، وعشان كده ضربنا الجرس وخبط البواب على الباب بكل قوته، ولقينا الباب مفتوح. ولما دخلت كانت نرجس فين يا برعي؟ زي ما لقيتوها بالظبط، قاعده وفي ايدها اليمين ازازه. الازازه دي كان فيها ايه؟ كان فيها ايه؟ ما اعرفش. انت قلت قبل كده انك لما لقيت المنظر ده طلبت من البواب ما يلمسش حاجه ويبلغ البوليس. ايوه بيه فعلا ده اللي حصل. ليه طلبت منه ما يلمسش حاجه؟ لان عرفت انها ماتت. في حاجه جديده؟ ايوه يا فندم، نرجس كانت بتشتغل ممرضه في مستشفى حكومي. امتى الكلام ده؟ قبل جوازها. يعني هي سابت المستشفى بعد الجواز؟ ايوه يا فندم. برع التمرجي كان يعرفها اثناء عملها في المستشفى؟ لا. طيب انا عايز اسماء الممرضات اللي كانوا اصدقائها او على علاقه بيها اثناء فتره عملها في المستشفى. خير، في حاجه؟ انا جاي لحضرتك في حاجه مهمه جدا. بخصوص ايه؟ بخصوص نرجس اللي قالت الجرايد انها انتحرت. عندك معلومات جديده؟ يا بيه نرجس مش ممكن تنتحر ابدا. ايه اللي خلاك بتقول الكلام ده؟ يا بيه انا كنت جوزها، وواحده زي نرجس بتحب نفسها، دي تبيع الدنيا كلها عشان مزاجها ومصلحتها، مش ممكن تفكر تموت نفسها ابدا. فردوس ابعدي عني السعادة يا فردوس. كفاية اللي انا فيه. جرى ايه يا برعي؟ ده انا مراتك. عارف يا فردوس انك مراتي، ومشكلة حياتي كلها اني بحبك. وهو اللي بيحب واحدة يبعد عنها يا برعي؟ بلاش كلام كتير يا فردوس. سيبيني شوية. برعي في ايه مخبيه عني؟ حاجات كتير قوي. زي ايه؟ انت عارفة يا فردوس، وكفاية كلام. كفاية. انا دلوقتي اتاكدت ان نرجس ما انتحرتش. يعني في جريمه؟ طبعا. ايه اللي خلاك اتاكدت من كده يا فندم؟ طليق نرجس اثناء التحقيق معاه قال مشاكل كتير خلتني طلقتها. مثلا انا لاحظت انها بتكتب بايدها الشمال، حاولت اعلمها تستعمل ايدها اليمين، مفيش فايده. معنى كده ان نرجس كانت عسراء، يعني شوله. والمعاينه اثبتت انها كانت ماسكه ازازه السم بايدها اليمين. يعني في جريمه. ونرجس ماتت مقتوله. طيب مين اللي قتلها؟ برعي، منوعات انت رحت لنرجس الساعه كام؟ حصريات درامية. انا قلت لحضرتك بعد مواعيد العيادة. والعيادة بينتهي العمل فيها الساعة 9 مساء. انا كنت عندها الساعة 9:30،
وقلت لحضرتك كده. ايوه بس انت بلغت البوليس حوالي الساعة 10:30 مساء. من الساعة 9:30 لغاية 10:30 كنت فين؟ هكون فين؟ انت بتسألني؟ انا اللي بسألك يا برعي. يا بيه مش طلعت العمارة وخبطت، وبعدين ندهت البواب ودخلنا الشقة، وبعدين بلغنا البوليس. برعي، مراتك فردوس كانت تعرف نرجس؟ لا ما تعرفهاش. ايوه بس دي كانت ممرضة معاها في نفس المستشفى. ما اعرفش الحكاية دي. والجوابات دي يا برعي؟ ايه جوابات ايه؟ جوابات بخط مراتك فردوس. تنكر ان ده خط مراتك يا برعي؟ غلطة وكنت نسيتها يا بيه. غلطة ايه يا فردوس؟ اتكلمي. في يوم كنت في شقتي وكان برعي جوزي في الشغل، سمعت جرس الباب. صباح الخير. صباح النور. ايه مش عارفاني يا فردوس؟ انا نرجس الممرضة اللي كنت معاكي في المستشفى. اهلا اهلا وسهلا. اتفضلي يا نرجس اتفضلي. تصوري ما خدتش بالي منك خالص. تفطري معايا يا نرجس؟ لا انا عايزاكي الحاجة اهم من الفطار والاكل يا فردوس. خير يا نرجس في ايه؟ شوفي يا ستي، انا جوزي طلقني ومحتاجة المبلغ كده يعني علشان اقدر اعيش. فلوس يعني؟ انا اسفة يا نرجس، ده انا لو عندي ما كنتش اتأخرت عنك ابدا. بس انا مش جاية استلف منك، وعشان ما ضيعش الوقت انا عندي جوابات كنت كاتباها انت لواحد موظف في المستشفى، لو شافها جوزك ممكن يطلقك وتبقي زي يعني تعيشي وحيدة. جوابات ايه؟ شوف يا ستي ادي جزء منها اهو، بص فيها كويس. لكن ايه يا ست فردوس؟ الجوابات دي وصلتك ازاي؟ مش مهم وصلتني ازاي، لكن المهم دلوقتي لو انت ما دفعتليش اللي انا هطلبه منك هوري الجوابات دي لجوزي. مالك بتبصيلي كده ليه؟ ها قلت ايه يا فردوس هانم؟ وبعدين يا فردوس؟ وهددتني يا بيه وادتني مهلة عشان احضر لها الفلوس، ورحت لها بيتها. اهلا اهلا وسهلا، اهلا بالست فردوس. جبت الفلوس اللي انا طلبتها منك؟ والله صعب الاقي مبلغ زي ده في الوقت اللي بتقولي عليه. نعم. يعني ايه يا فردوس؟ مش ناوية تدفعي ولا ايه؟ اديني اسبوعين بس ولا اكتر يا نرجس. شوفي يا فردوس، في حل تاني لكن احسن. حل ايه؟ تديني بقى الذهب اللي معاكي ده. ايه؟ الاساور والسلسلة والخاتم، تمنهم يعني مش قد المبلغ اللي انا طلبته منك، لكن يلا زي بعضه. انا موافقة وهديك الجوابات. طب فين الجوابات؟ معاي. انا موافقة، نشرب الشاي سوا وتاخدي اللي انت عايزاه مني وتديني جواباتي. عملت ايه بعد كده يا فردوس؟ دخلت المطبخ معاها يا بيه وحطيت لها في كوباية الشاي بتاعتها السم. وقعدنا في الصالة وشربنا الشاي سوا وخدت جواباتي وهربت. وكوباية الشاي بتاعتها راحت فين؟ خدتها معايا وكسرتها ورميتها بعيد. امال مين اللي حط ازازة السم في ايدها؟ انا يا بيه، انا اللي حطيت ازازة السم في ايد نرجس. ازاي يا برعي؟ انا جيت عشان ادي نرجس الحقنة، لقيتها مش طبيعية. ساعة ما شافتني قالت لي مراتك عملتها فيا وسمتني، حطت لي في الشاي سم عشان تخلص مني يا برعي. وعرفت من نرجس اللي حصل. مراتي كانت نسيت الازازة اللي فيها السم، خدتها وحطيتها في ايد نرجس ومسحت بصماتي
بصمات مراتي عشان كل اللي يشوفها يقول إنها انتحرت. وخرجت وندهت على البواب وعملت نفسي لسه جاي من بره. ودخل معاك البواب وبلغتم البوليس؟ كنت متأكد إنكم هتقولوا إنها انتحرت. ايوه، لكن ايه اللي خلاك تخبي عننا الحقيقه دي وما تبلغش عن مراتك يا برعي، خصوصا ان مالكش يد في الجريمه؟ الحب يا بيه. حب ايه يا برعي؟ كنت بحب مراتي فردوس. هي اصلها هتورث كام فدان عن ابوها اللي كان عيان وهيموت. وطبعا كنت منتظر انها تورث وبعد كده تهددها عشان تكتب لك الفدادين اللي هتورثها. الطمع يا بيه، طمع الدنيا يا بيه. أغرب القضايا.